CrossFit، ما ادري سمعتوها ولا، انا اول مرة اسمعها الصراحه. CrossFit، يقول هذا يسوون كمال اجسام، مدري ايش، يعني شغل. قال هذه يعني الرياضة ما فيها شيء، يقول يعني فيها رياضه، وهذه تمارس في المحلات، شو يسمونها الرياضة هذه الصحيه، الانديه. يقول مشكلة في اندية مختلطة على البحر وفي الفنادق، اندية مختلطه، كراون بلازا وغيره، ويمارسون الرياضة هذه او مسابقات. وفي واحدة بتصير بعد كم يوم يسوونها على البحر عند المارينا، اختلاط رجال ونساء، نساء اجانب وحتى من اهل الديرة يلبسون لبس فاضح، يعني مثل يعني الصدري هذا، الصدرية وستيان ها. نفس ما الشباب سووا CrossFit ويبون كل الناس تحترمهم وما تنتقدهم، لابد ان نحترم راي الطبطبائي وما ننتقده ونحترمه. ولكن عمي ابو مساعد، اللي انت ما تعرف اللي بنقول لك اياه، هو ما يت على اللبس، هو في شغلات ثالثة ما احنا بنقول لك اياها الحين. هو عمي ابو مساعد صدق شوية خرتها على اللقاء، يعني عمي ابو مساعد ما يصير تقول صدريه وتخوره، ولكن خلينا نقول لك خلف قال شيء ثاني، قال شيء ثاني. لا لا. خلينا نخلص، خلص. والله اخاف، ايه نخلص. ادوارد جون هذول ال personal trainer، ال PT. قازر عليهم هذيل، قازر عليهم. والله انت فلص، انت فلص. ليش كله انا؟ انت وجهك ما تفلص. ابو مساعد، ركز وياي، ركز وياي. ابو مساعد، اترك عنك صدريه ما صدريه، ركز بشيء ثاني. يا مساعد، والله قاعد يخرونا، والله قاعد يخرونا، بنات ديرتنا قاعد يخرونا. ابو مساعد، شلون هونغ كونغ؟ مو هونغ كونغ، تي بنيه شي حلوة من اللي يحبه قلبك يا ابو مساعد. منو ال trainer مالها، المدرب مالها؟ جون ادوارد، ابو مساعد، اللي قلنا عنه قبل شوي. وعلى بنا يدربها اسبوع، اسبوعين، بعدين coffee، بعدين سفره. سفره. ويا ابو مساعد، حب وغرام، اي صيدريه، شنو؟ صدريه. قاعد يسمع مفتون عمي ابو مساعد، ادوارد يسمع مفتون، قلبي في الهواء. وعقب شهر تسمع خبر روبينيو متزوج نور. شلون؟ ما يصير عمي. شلون؟ هذا مدرب، منو اللي ياكلها؟ ام نور وابو نور. نسيبهم عمي ابو مساعد ما يعرف ايش اقول لك، والله والله ما اقول لك. ابو مساعد، البرازيليين قاموا يتزوجون بناتنا، بنات الحمايل يا ابو مساعد. طيور طارت برزاك يا وانت تقول لي صيدلية، شو اسمها هذه؟ صدرية. صدريه. انا عمي ابو مساعد، انا قاعد اشوف وزنك زايد. ايش CrossFit؟ اخذ لك شهر، والله fit تصير. بس للامانة ابو مساعد، حلو برنامجك الانتخابي، هاد كل شيء ورايح لعبه CrossFit. ايش بتفيدنا بالمجلس شو عمي فيهم؟ ابو مساعد؟ والله ابو مساعد لو يصيدك ادوارد وهذا، لا ما ننزله. لا. ما ننزله، ما ننزله.